عمرك حسيت إنك بتساعد كل الناس وتقف مع كل اللي حواليك وتحل مشاكلهم وتسمع همهم، بس أول ما تحتاج لحد ما تلاقيش؟ مفيش حد فاكر يسأل عليك حتى سؤال واحد، أنت عامل إيه؟ تفتكر إنك قوي، بس الحقيقة إنك مستنزف، بتدي من رصيدك وبتقع لوحدك من غير ما حد ياخد باله. الغريب إنك ساعات بتزعل من نفسك مش منهم، وتقول هو أنا ليه كده؟ ليه بحس إن لو احتجت حد مش هلاقي؟ بس اسمعني كويس، اللي بيحس بالإحساس ده مش ضعيف، ده قلب نضيف، قلب متربي على العطاء حتى لو مش لاقي اللي يرده. بس أهم درس لازم يفوقك إنك لو فضلت تدي للناس وتتعمق في مشاكلهم وتنسى نفسك، هتيجي لحظة هتتكسر ومحدش هيعرف يلمك غير ربنا. ربنا مش طالب منك تبقى بطل خارق ولا تبقى سند الدنيا كلها، بس طالب منك التوازن، تحب نفسك زي ما بتحب الناس، تحافظ على قلبك زي ما بتحافظ على قلوب غيرك. ابدأ من النهاردة، ارجع خطوة لورا واسأل نفسك، هو أنا واخد بالي من نفسي ولا سايب نفسي من غير اهتمام ولا متابعة لحد ما أقع؟ ده مش أنانية، ده حقك. ولو أنت وقفت على رجلك ساعتها بس هتعرف تمد إيدك للناس بطريقة صح من غير ما تتكسر. ما تنساش تصلي على النبي. سلام.